ينضم إلينا الدكتور صلاح الأنصاري الباحث في مؤسسة كويليام للأبحاث في لندن. أهلا وسهلا بحضرتك دكتور. بما أننا في مرحلة الصمت الانتخابي لا يمكننا الحديث عن المرشحين، لكن الوعود الانتخابية تركز أغلبها حول قضية الأمن ودحر الإرهاب. إلى أي مدى يؤثر ذلك على مسار الانتخاب غدا؟ اولا برحب بحضرتك وبالساده المشاهدين. طبعا حتى الرئيس الحالي يعني بدات تتآكل شعبيته بسبب الوضع الأمني المزدري في مالي. طبعا أنت عارفة الوضع في مالي معقد جدا، ليس متوقف فقط على الجماعات الإرهابية، بل أيضا هناك جماعات انفصالية من جماعة الطوارق على سبيل المثال. في الشمال في مشاكل في تركز الثروات لدى البعض فيما يعرف بمالي المفيدة، وهي غالبا في الجنوب. فساد بعض رجال السياسة أدى إلى تنامي شعور بالانعزال بعض الجماعات الإثنية والعرقية والتي يعني كافحت الدولة للانفصال المعروفة جماعة الطوارق. ثم جاءت بعد ذلك جماعات إرهابية أخرى مرتبطة بتنظيم القاعدة وأيضا مرتبطة بتنظيم الدولة الإسلامية. إلى الآن لم تنجح الدولة بنفسها في استقرار واستتباب الأمن، بل استدعت الدولة المركزية الحكومات الدولية، وتدخلت فرنسا ودول الجوار بتقديم الدعم العسكري. أكثر من 4000 جندي فرنسي وقوة مشكلة من الدول الإقليمية لحفظ السلام في منطقة الشمال ووسط مالي. فأظن موضوع النجاح في الخطة الأمنية لن يأتي فقط بأن في واحد يوعد أنا يعني سأركز الأمن وينجح الموضوع أعقد، أظن أعقد من ذلك، ولم تشر أي يعني البرامج إلى الآن إلى وجود فعلا إصلاح واسع يتضمن إدماج باقي المجتمع أو توزيع عادل للثروة أو التمثيل السياسي أو كل هذه الأمور الجوهرية التي تضمن دحر الجماعات الإرهابية وإدماج شامل لباقي الجماعات العرقية والإثنية والتوزيع العادل للثروة. نعم، ولكن المحيط العسكري والاستراتيجي لمالي وجودها على الحدود الجزائرية على الرغم من رفض الجزائر التدخل بأي شكل مع فرنسا، الوجود العسكري لفرنسا الذي حضرتك تفضلت به يجعل أنه دول كثيرة في المنطقة مع أزمة مالي مع الإسلاميين الراديكاليين منذ عقود تتطور إلى مصلحة أن يتم يعني الدفع بحكومة تعمل على المصالحة الوطنية وعلى ضبط الأمن. لأي مدى التأثير الخارجي يمكن أن يؤثر على هذه الانتخابات؟ الدول زي ما حضرتك تفضلتي، فرنسا ودول الجوار تدخلت فعلا للسيطرة على الوضع ونجحت. يعني هي نجحت إلى الآن في إخماد أو تقليم أظافر هذه الجماعات، ولكنها في الأول وفي الأخير هي إرادة وطنية من الداخل. لا يمكن أن الأطراف الخارجية تأتي بعلاج سحري وتقدمه للناس. لابد أن يكون الحركة نابعة من الداخل وإرادة. وأنا أظن أن في بعض الأطراف المتصارعة منها الجماعات الانفصالية والجماعات المسلحة، بعض فساد رجال الدولة، كل هذا من مصلحته مزيد إضعاف الدولة في المستقبل. يعني ما في أي طرف من هذه الأطراف له المصلحة المباشرة في أن الدولة تنجح فعلا في القضاء القريب على كل هذه المشاكل، ولن تستطيع أي تدخلات خارجية في فرض أجندة معينة لفرض الاستقرار. دكتور صلاح الأنصاري الباحث في مؤسسة كويليام للأبحاث في لندن، أشكرك شكرا جزيلا.